أنا بس يا طنط كل اللي باطلبه إن حضرتِك تكلمي رامي، علشان يعني اللي بيبعته ده ما يكفّيش مصاريف الولاد. هو والله يا بنتي أنتِ اللي اخترتِ طريق المحاكم وبعدتيه عن ولاده، وكمان أنا لا يمكن أساعدِك أبدًا بعد إهانتِك وعمايلِك في ابني دي. ده كان رَد حماتي عليّا وما قدرتش ألوم عليها. وقبل ما تعرفوا ليه باقول كده، استنوا اسمعوا الأول الحكاية من أولها ومن البداية. بس الأول بادعوكم تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في قنواتنا حكاوي الدنيا وحكاوي الدنيا 2 وقضايا حكاوي الدنيا، وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكوا دايما كل جديد من فيديوهاتنا. ده لو انت معانا على اليوتيوب، ولو كنت معانا على الفيسبوك لايك وشير لو حبيتوا الفيديو. وبينا نبدأ حكايتنا. أنا هند، كنت متجوزة رامي وعشت في مستوى أي بنت تحلم بيه، خصوصا لما يكون مع راجل بيحبها بجد وبيتمنى لها كمان الرضا زي ما هاوريكوا دلوقتي كده. ها يا رامي، حجزت لي المكان اللي قلت لك عليه علشان عيد ميلاد بنتك. ما انت عارفه ما اقدرش تطلبي مني اي حاجه وما اعملهاش على طول يا هند. طيب النهارده بقى هبعت لك كل الطلبات اللي ناقصه. انا عايزه كل اللي يعرفونا يفضلوا يحكوا عن الحفله دي شهور جايه قدام. عينيا يا ستي، بس يعني ما فيش شكرا يا حبيبي، ما يحرمنيش منك يا عمري. اي حاجه كده من اللي تفتح النفس دي. لا، في طبعا، بس لما تجيب لي بقى الكوليه بالطقم بتاعه اللي كان عاجبني علشان عايزه احضر بيه الحفله دي، وكمان تاكد الحجز علشان عاوزه اقضي الويك اند في السخنه. علشان تعرفي بس انك لو طلبتي مني نجمه من السما هجيبها لك على طول. اتفضلي يا ستي، الطقم اهو، والحجز كمان اتاكد من امبارح بالليل. بجد يا حبيبي، ربنا يخليك ليا يا رامي وما يحرمنيش منك ابدا. انا بقى عندي الكلمتين دول وفرحتك اللي على وشك دي بالدنيا كلها. انا كنت بحب حبه ليا قوي، ما كنتش بشيل هم اي حاجه، ولا حتى كنت بساله بيجيب لي كل ده منين. وللاسف ما كنتش مقدره قيمه حبه ليا زي ما كنت مقدره قيمه طلباتي اللي بيحققها لي، لحد ما حصلت له مشكله كبيره قوي في شغله. ووقتها حياتي كلها اتشقلبت بالشكل ده. فايه يا هند، فينك يا بنتي؟ انا كنت بتصل بيكي كتير وانتي مش بتردي. حتى الشغل عند رامي برضو كلموكي وما ردتيش عليهم علشان رامي تعب ونقلوه على المستشفى. انا كنت في النادي يا طنط مع الولاد ونسيت الموبايل ومعمول سايلنت من بالليل. هو ايه اللي حصل؟ هو كان نازل كويس الصبح وكويس جدا كمان. للاسف يا مدام، احنا خسرنا اسهم كتير قوي واساسيه كمان في شركتنا، وده ممكن يوقع الشغل لو ما لحقناش نتصرف. واستاذ رامي ما تحملش الخبر، وقع من طوله على طول. طب والدكتور قال ايه حصل له بالظبط؟ حالته ايه؟ كانت بدايه جلطه يا بنتي، والحمد لله لحقناها، بس هيفضل كده في المستشفى كام يوم. طب وبعدين هنعمل ايه؟ فوق بقى يا رامي، قوم، مش وقته خالص، خلينا نلحق اي حاجه. الدكتور يا بنتي قال ما نعرضهوش لاي توتر علشان يتحسن بسرعه يا هند. بقول لك ايه، ما تتكلميش معاه في اي حاجه، ومش مهم يا بنتي فلوس الدنيا كلها، المهم ابني وصحته. اه طبعا، بس لازم برضو اقلق واخاف، دي حياتي انا وولادي، هنعمل ايه؟ ما تقلقيش يا مدام، استاذ رامي يقدر يعمل شركه واتنين زي ما عمل دي، المهم طبعا صحته. طيب تعالي خدي له غيار بقى من البيت وجيبيه له، انا مش هقدر اني ارجع تاني علشان خاطر الولاد. ايه ده يا بنتي، هو انت مش هتفضلي هنا مع جوزك ولا ايه؟ يا هند، ده ما بطلش سؤال عليكي لحد ما المهدئ نيمه. لا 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 يا طنط، انا ما بستحملش جو المستشفيات ده خالص، وكمان ما اقدرش اسيب الولاد. انا يا بنتي قلت ان انا هروح للولاد، وانت يعني تفضلي قاعده هنا مع جوزك وتراعيه وتهوني عليه. معلش يا طنط، البركه في حضرتك بقى، بعد اذنك.
أنا باحب رامي، بس خوفي من اللي جاي هو اللي كان شاغل كل تفكيري، وحتى لمّا خرج من المستشفى بدأت معاملتي معاه تتغيّر، يعني كل ما ألاقي حاجة في حياتنا بتنقص أنا أحس إني باتغيّر، لحد ما في يوم قعد معايا وقال لي: "معلش يا هند، أنا عارف إنها مرحلة صعبة عليكِ أنتِ والولاد، بس إن شاء الله هنعدّيها سوا." تقدر تقول لي بقى هنعدّيها إزاي وأنت خلاص شركتك بتصفّي وحتى مش هيبقى معانا مصاريف الشهر؟ يا هند، إحنا لسه في أول حياتنا وياما هنشوف، ومعلش إحنا بس هنيجي على نفسنا شوية، وأنا إن شاء الله هاقدر أوقّف الشركة على رجليها من تاني. يا سلام! ونيجي على نفسنا نعمل إيه يعني؟ تقصد إيه؟ أنا سحبت الفلوس اللي في البنك وهابيع عربيتي، وأنا آسف طبعًا لو ينفع بس تساعديني لو حتى بجزء من الدهب اللي كنت جايبه لِك، وإن شاء الله هاعوّضِك عنه أول ما أقف على رجليّا من تاني. كمان! كمان هتبيع العربية والدهب؟ لأ بقى، ده إحنا كده خلاص وقعنا. أنا مش هارجع أعيش تاني على القد، ده أنا قُلت مش هاتجوّز غير اللي يعيّشني العيشة اللي باتمناها. أرجع تاني لنقطة الصفر يا رامي؟ صفر إيه بس يا هند؟ سواء أهلي أو أهلِك الحمد لله من الطبقة المتوسطة، وعمرهم ما حرمونا من أي حاجة، أنتِ اللي طول عمرِك باصة لفوق، علشان كده كنت بانحت في الصخر علشان أحقق لِك كل اللي أنتِ بتتمنيه، دلوقتي رافضة تقفي جنبي لحد ما أعمل اللي عملته قبل كده من تاني؟ أنا مش هابيع دهبي، ولو كنت تقدر تعوّض اللي فات ما كانش راح من البداية يا رامي. رامي، أنا عاوزة أتطلّق، ووقتها يا جماعة صممت أتطلّق، ورغم إني عارفة ظروفه طلبت كل حقوقي بالمحكمة، وحتى الولاد بقى بيشوفهم بحكم المحكمة مش ودّي، وبدل ما كان بيفكّر يعوّض إزاي خسارة الشغل، بقى بيسدد في أحكام المحكمة. وفي البداية لمّا رُحت لبيت أهلي كل حاجة كانت تمام، لكن تعدّي الأيام وحتى بيت أهلي ما بقاش شايلني زي ما هتشوفوا كده. معلش يا حازم، ممكن بس تجيب لي معاك علبة لبن للبنت؟ أنت عارف ماما صممت تاخد الفلوس بتاعة طلاقي وتعمل بيهم شهادات علشان يعني ما اصرفهاش علشان البنات. ليه؟ هو مش أبوهم بيبعت لهم فلوس؟ ما أنت عارف هو كان عايز ياخدهم، وعلشان كده بيبعت المبلغ اللي المحكمة بس قالت عليه، اللي هو طبعًا ملاليم علشان موضوع الشغل ده، فالفلوس طبعًا مش بتكفّي. ما إحنا ياما اتحايلنا عليكِ تعيشي عيشة أهلِك، وتقفي جنب الراجل اللي كان بيعشق التراب اللي بتمشي عليه، بهدلتيه في المحاكم وكسفتينا وعرّيتينا، وأديه دلوقتي أهو هو اللي مبهدلني أنا وولاده على المصاريف. احمدي ربنا إنه لسه بيدفع مصاريف مدارسهم اللي بقد كده دي. عمومًا أنا باجهّز عشان جوازي، ومش حِمل أي مصاريف زيادة، ولا اللبن ولا لغيره. باقول لِك إيه، افطميها وخلاص، أكّليها أي لقمة من اللي إحنا بناكلها. ده كان كلام أمي، رغم إن بنتي لسه صغيرة، وإن لسه الأكل العادي بيتعبها وغلط عليها. ما كنتش عارفة أعمل إيه، اضطريت إني أكلم حماتي وأطلب منها المساعدة، وقُلت لها: "أنا بس يا طنط كل اللي باطلبه إن حضرتِك تكلمي رامي، علشان يعني اللي بيبعته ده مش بيكفّي مصاريف الولاد." "أنتِ اللي اخترتِ طريق المحاكم يا بنتي، وبعدتيه عن ولاده. وكمان أنا لا يمكن أساعدِك أبدًا بعد إهانتِك وعمايلِك في ابني دي. أرجوكِ يا طنط، أرجوكِ اقفي جنبي، كلميه علشان خاطر الولاد، أنا حتى مستعدة إن إحنا نتفق وِدّي، ويشوف الولاد في أي وقت هو عاوزه." وِدّي؟ لأ، وِدّي دي كانت قبل ما تلجئي للمحاكم وتهينيه وتقللي منه. ابني هياخد ولاده كده، كده أول ما يوصلوا للسن القانوني. أنا عارفة إني غلطت يا طنط، بس أنا كنت خايفة أوي وقتها. أنا حتى مستعدة أعتذر له، ومستعدة كمان أرجع له
ونفتح صفحة جديدة. هو والله الاعتذار ده أقل حاجة تعمليها بعد اللي حصل منك. أما موضوع رجوعكم ده هو يفيدك فيه بقى، بس أنا ما أظنش إن ابني ممكن يرجع أبدا للي باعه. البياع ملوش أمان يا بنتي. كل كلمة اتقالت وجعتني قوي، بس مش أكتر من معاملة أهلي ليا اللي كانت كل فترة بتتغير للأسوأ. كل اللي حواليا كانوا بيعاقبوني على ندالتي مع جوزي وطلاقي، لحد ما في يوم اتغديت أنا والعيال. أكلنا رز وخضار بس كده على الغدا عادي، من غير يعني أي صنف لحوم، وده ما فيهوش مشكلة على فكرة. ودخلت بعدها علشان ارتاح شوية في أوضتي، بس أنا سمعت أختي بتقول: أمال فين هند يا ماما؟ مش هتتغدى معانا ولا إيه؟ غديتها هي وعيالها رز وخضار. بقول لك إيه، يلا قومي بسرعة سخني الفراخ وهاتيها قبل ما أختك ما تحس هي ولا عيالها. خلينا نعرف ناكل لقمة. إيه ده ماما، هما ما أكلوش فراخ ولا إيه؟ هو أنا هصد عليهم منين بس يا بنتي؟ ما هي اللي ركبت راسها لحد ما اتطلقت من اللي كان مهنيها وساعدها. مشكلة هند يا ماما إن طول عمرها شايفة نفسها حلوة ومقتنعة إنها تعيش في مستوى معين، يا إما لأ. هو الجمال بس اللي مطلوب في حياتنا يا بنتي؟ تقدري تقوليلي مين هيتجوزها وهي معاها 3 عيال؟ هو كان جمالها نفعها في إيه دلوقتي؟ أهي ظلمت ابن الناس وظلمت نفسها وعيالها الغلابة. يلا، هنقول إيه؟ نصيب بقى. كلامهم كان كله صح وفوقني رغم قساوته، وعلشان كده رحت لطليقي وحاولت ارجع له وقلت له: رامي، انا جايه لك النهارده وانا فعلا ندمانه قوي على فراقنا، وعارفه انك لسه بتحبني. لسه بحبك؟ انا متاكده ايوه من حبك ليا، وعارفه انك اكيد زعلان، وانا هعوضك والله عن كل اللي حصل مني ده. وهو برضو نخلي الولاد وسطينا يتربوا في حضننا. ايه يا هند، انت لو اخر ست في الدنيا عمري ما هرجع لك، وكل اللي الولاد عايزينه انا هجيبه لهم بنفسي، لانك انسانه غير امينه. فانا هجيب لهم الطلبات، لكن فلوس في ايدك لا. والاول مره انزل اشتغل واتبهدل علشان اعرف اصرف على نفسي، ومن يوميها وانا بدفع ثمن انانيتي. واتعلمت ان عمر الجمال وحده ما كان كفايه، والرهان على قلب حبك وانت جرحه ده رهان خسران، خسران قوي. ودي كانت قصتنا النهارده، واشوفكم ان شاء الله في قصه جديده. ولو وصلنا لحد النهايه ما تنسوش تدعموني باللايك.